ثلاث دعوات مباركات تذهب عنك الخوف وتحميك من لدغ العقرب وتحفظك من كل مكروه وسوء وتحقق لك السعادة والسلامة. تعالوا بنا نتعرف عليها. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. في هذا اللقاء الجديد أعزائي وأحبابي في الله، اليوم معنا وسائل وهدايا نبوية يعلمنا رسول الله صلى الله عليه وسلم إياها لكي يدفع عنا الخوف الذي يواجهنا عندما نمشي في الظلمات أو نمشي في الخلاء أو نمشي بالليل أو نمشي في الأماكن المهجورة. أول دعاء من هذه الأدعية التي تحقق لنا الأمن والأمان وتحفظنا من كل مكروه وسوء أن يقول الإنسان منا: أعوذ بكلمات الله التامات من شر ما خلق. يعني أستجير بالله، أستعين بالله أن يحفظني وأن ينجيني من شر ما خلق، فإنه هو الخالق وهو الذي سبحانه وتعالى يعرف خصائص الأشياء، وهو الذي يسبب الأسباب التي تمنع عني الأذى وتحقق لي الحفظ. وهذا الدعاء علمه رسول الله صلى الله عليه وسلم لرجل قال: يا رسول الله، إن عقربا لدغتني بالليل. فقال له صلى الله عليه وسلم: أما إنك لو قلت حين أمسيت أعوذ بكلمات الله التامات من شر ما خلق لم تضرك العقرب، هذه لم تضرك ولم تؤذيك. وأما الهدية النبوية والدعاء الثاني الذي يحقق لنا الحفظ والأمن، فإن النبي صلى الله عليه وآله وسلم يقول لنا: من قال في مساء كل يوم وصباح كل يوم، من قال حين يمسي ومن قال حين يصبح، بسم الله الذي لا يضر مع اسمه شيء في الأرض ولا في السماء وهو السميع العليم، إلا لم يضره شيء. وهذا بيان واضح أن من يقول بسم الله الذي لا يضر مع اسمه، مع ذكره، مع قدرته، مع قوته، مع عظمته، مع اسمه ذي الجلال والإكرام، من يقول بسم الله الذي لا يضر مع اسمه شيء في الأرض ولا في السماء، فالأرض والسماء ملك لله سبحانه وتعالى، وهو السميع لدعائي وهو العليم بحالي، لم يضره شيء. والدعاء الثالث هو دعاء جميل ودعاء سهل، والأدعية كلها سهلة لأنها قليلة الكلمات ولكنها عظيمة النفع والحفظ للإنسان. الرسول صلى الله عليه وسلم قال: من قرأ قل هو الله أحد والمعوذتين حين يصبح وحين يمسي 3 مرات تكفيه من كل شيء. هذا هو السياج، وهذا هو الحصن، وهذا هو السلاح الذي يستخدمه المسلم في حله وترحاله، في سفره وفي قيامه، في أي مكان يمشي فيه، حتى يعيش آمنا من الخوف، محفوظا من العقارب والهوام ومن شر كل ذي شر. أسأل الله لنا الحفظ وأسأل الله لنا الرعاية، إنه ولي ذلك والقادر عليه. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.